ولا كانوا المروك مع فرنسا، المروكية كانوا مع فرنسا، يجون هني يضلوا يفيروا مع فرنسا. العسكر نتاع المروك والله ساعة ساعة الفرنسيس يفكونا من المروك. انا منهم هناك على العسكر، والله المروك يضرب فيا، لما تلقى الفرنسيس يقول له اخطأ اخطأ، الفرنسيس تلغي عليه والمروكي يضرب فيا. مروكي يضرب فيك، جاي مع الجيش الفرنسي، يخدم مع الجيش الفرنسي. اي، هو يضرب فيه وقال واي قلت هو اخطأني. يعني فرنساوي. الفرنساوي يحن عليا والمروكي ما يحنش علي. والمروكي هذا يخدم مع الجيش الفرنسي. ولا مع فرنسا، وضربني المروكي ما تلقى عليه، الفرنساوي قال واه يلت، والله ضربني في الجبل، هي عاجري سارح بالساعي، لحقوني للجبل وضربوني. هذا الجيش الفرنسي. اي. يخدم في صفوفهم المغاربه. يسهلوا فيه، ثم الصور ثم ما ثميش الجزائري، ما ثميش، هو ضربني. هما يسالوا فيك على الثوار الجزائريين، انت تونسي لهنا في الوسلاتيه في القروان، جاوك خلطت عليك الجيش الفرنسي معاهم في صفوفهم جيش مروكي، يسالوك على الجزائريه. عمي اي جون الجزائري جو ذاك عام 42 وضربني وتلغى عليه الفرنسيس، قالوا يا اخطاني ما ضربنيش. وانت كنت تعرف الثوار الجزائريه والمتخبين وما قوتش بهم. ما قوتش بهم، كيفاش نقوت بهم؟ والمروكي ضربك. والله المروكي ضربني والفرنساوي حن عليه وقال واه يا اخطاه باش اخطاني. ولا المروكي يسال على الثوار الجزائريين. اي صور اول الصور، قلت له ما ثمش، قلت له ما ثماش ثوار.